ربي يلها مكل تسوعين استديرات ربي يزمال يفعل كثر سنيك ثمرجو تاورس يومنا تقول انت كذا تفكا ايدي غادي يفكا المسيح تقول انت فريمون هاد الجمعيه منا غورس خاطر الحوايج مكل تسوعين سماغاس اين كان داوي ليكوت اي سي كونسيكونس ما تصلب دا شو قلنا كوم لي كونسيكونس اوان سيدي ربي الا كان لي ذوكا دا يسلن ايوا وان سيدي ربي سيرتانمون كلشي يفنى سوا وان ربي دا ولي سيقنا يسوع المسيح اي سا ما توشي سكرينا مي شنا الدوزيام شون في السلاك تروحين سبالي نهضر شويه في الزاليت نهضر شويه في لي كرونيك دو كرونيك 7-14 نهضر شويه في لي تام امبورطون اسمها دينيغ قلق المسيحيين ادياش سوال نسيد ربي يومنا اول سيد ربي تفديلا نكوني لقى اني لي سوغاد تيغاد الي سلن يوال سيد ربي هناك دي لوقا 8-18 هناك prenez donc garde à la manière dont vous écoutez car on donnera à celui qui a mais à celui qui n'a pas on notera même ce qu'il doit avoir هيك حرزت إيمانون حرزت أين كان يسلم خاطر أو نتنوفك on donnera أسنفك يون إكسان يون يسانرا أسنكس ما مش طحنيكس يومنا نكلي لقى نسو ثم ولي نربي الحساب واليس يومنا ربي يبغى غادي توشي ولا ونا غادي توشي ثروحنا ديال الوقات كاين امين يومنا سيدي ربي يبغى يا ايدي الهان خاصة كنا هذا هو يكثد مازال غادي يكثد دون ماليون دون نوت نكلي لقى نرسي حياتنا ثلاثنا افوال سيدي ربي لسلاك ثروحين Et la mission يجا يسوع المسيح دي ماتيو 28 هناك بشرط اوليوم سي لا بون نوفيل ولاش الحاجه اكس فرحنا امذن حاشا السلاك نثروح ينس سي لو سال دو سون ام اي شحال تيكرت سي ربي يهضروا دي قموش بولس دي رومان 1 16 17 1 16 17 Et là, je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. بولس يالس الأخبار. إلى مذاني يستحين الإنجيل. أين كي خدم ربي ذي الحياة دون سا في يدوريتي دا. هنا كل شيء يتسكت سليمان ذي يسوع المسيح. أرجع كيني إلى ذوين موجودين المسيح قبريز داماس Dieu l'a touché son cœur. Il a دياني il a مشوم il a ذوين يتقاهرن المسيحيين المسيحيين. Mais à un moment donné ربي يتجلد إلى حالني. موجودين يتوشيت. Il y aura la plupart des épîtres de Ntégourane, des épîtres. Il y a et la mission de l'Église, tout là, d'actualité, partager la parole de Dieu. Il n'y a pas de complication. Partager la parole de Dieu telle qu'il est. Et Bolos, il était conscient de la puissance de Dieu dans sa parole. Il y a l'autre l'orvat zmert يقولن قوان سيد ربي ذي الإنجيل سيد ربي يقولن يسوع المسيح. قالت دارين زعما دينيغ كي مونتوش مليح دي جون تاع 16 سيد ربي يحمل دونيت ميد فكا ميس عزيزا. إوا كي سكيبون أريم نسيس هذه سوس ذات البدا. Et la Bible, elle nous parle de la vie éternelle. فكتابتي قدسن تهضرد في ثوثة اللبدة. إقلان دي يسوع المسيح. Il est la vie éternelle.
الناس كابون يؤمن المسيح يساتو ذات البداية كي. Dans 1 Corinthiens 15-10, Bolos, il est encouragé, il s'écafouze, et des églises. Il y a la cite, les Corinthiens qui dit, mais par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis. Et sa grâce envers moi n'a pas été sans résultat. يفهم العنان ربي ياش العنان ربي المزيان ربي أكن أمغلا سيدي ربي خدمة مزيان السلكة مام وقال قلنا البارح حوايج نسلك ils ont besoin أسلن الأخبار الخير تاكينيك جا المسيح لا ميسيون ماشي كاين ليغليز إن كوني كشينين كيني إن كوني سوماتا ديونا ليس جا لا ميسيون كي هو كين نبشر الأخبار الخير سوالا لا بيكي كون مي بريشون لا بارول دو ديو Et on بليك خاص بولس ينيك il n'a pas honte de l'évangile يستحال مي يزرى بليك قوان سيدي ربي ثلاثة زمرت بطرس دوين قال لنا ذن الماذ المسيح إلا دوين يتهمو كان il était toujours presque يتفريت العقل وكلي ما اسميدي يتوقف مام اسميدي يصب الروح القدس فريمون تصب التزمة ربي في الناس. Et qui nous نقداشين سيدي ربي هناك le Saint-Esprit est le serviteur de la parole de Dieu. الروح القدس دوينا يلحو على حساب هو سيدي ربي. يلحو على حساب يخمم لنا. يلحو على حساب ان يولان دي كتاب يقدسن dans la parole de Dieu. أول سيدي ربي إلا قليلين يتوفشر بكل ثدرت بكل ثواشورت. زاشي ليكزومبل كيما الحاجه هي توش مليح زاشي دوين فريمون قال لنا هذا باغان مي اسمي يمقرت المسيح يعرضي تتسخام اي بي الحاجه يضع دي ساكن فريمون افوز الفرح بليك المسيح الناس ثاني يكشمد السلاك سخامي دي فوا وي Bien sûr, à te prier, à te zalla, bien il a, le vrai dans le bien. Mais le plan de Dieu pour l'humanité, le vrai dans le bien, يتسمى سمة السلاك الروحي. ربي يصبد الصفة بومدان ديال يسوع المسيح على القاعة. هو كنا كيسلك، هو كنا هذا غيسلك. هذا السلك هو قال لنا دي فارا. Et la mission de tout chrétien d'Inchtéké. Et il faut prêcher la parole de Dieu en toute situation. Et les madrims ou le mougrun de Orvlan. Ils ont vécu des moments très difficiles. Des actes des apôtres, ils ont vu vraiment ils étaient persécutés, mais rien n'empêche. Ils ont prié le Seigneur. أظن أن الناس سيدي فكرت فريمون تزمرت ولكن أنفشر أوليك الروح القدس يعاوني ثاني إفكاس تزمرت ولكن أنفشر أولا سيدي ربي وين نكوني ميرسي سينيور نوكي كيما ربي سوكو يارد نؤمن في المسيح وني رومبلي دو سانت ونشكر الروح القدس كلوار ديو كلي ما تولي وقاد قضى عن الناس الحوايج برمو الحملان ربي للحياة سنة يوقي قضى عن المسيح جا العظيم ينس جيزو لا ليسي سا غلوار دون السيال يصبد رولنا يصبد باسكو يفايا فريمون نحياف نفاق ذاك سيد ربي هكي كيقال رومان طلوا إنك أك ذنب ذنب أك سمعت tous ont péché ils sont privés de la gloire de Dieu بلانين ربي ثموغردي مثلا ثموغريكيد ثموغرد لانان ربي la grâce de Dieu et Bolos Inès
إنك إيه سكرت سون موا لأن إيه خدم سيدي ربي وثلانا ذرايا قاضون ثلا كونسيكونس دي ريزولتا إلا ذوينك تفشر أول سيدي ربي دي الحبس إلا دي الحبس إلا تفشر أول سيدي ربي يتشجع ما في براتين لي زيكليز يتكافوذ يمكن يكشيني دا شو تخدموا دي فون تستحي عطاس أن تبرشي برا بالك هادي كيرونا ورا ونا غادي خمل حاجة مي ومنا بليك أول سيدي ربي تفدي لا دي رومان 1 16 17 أكيد إن بولس il était déterminé إزرا يسوى يقومن il était conscient إزرا ديما يروغ فلان إزرا يتوقع يا شتي سواني وارن يبض à un moment donné que je suis ce que je suis parce qu'il est au فوسنا ربي فلاس وبغي انا فريمون نسلك المهم سيدي ربي كان ندير ستوب دين خاطي الا كان مثال طبعا هو سيدي ربي تينا ديال البركه l'obéissance vaut mieux que les sacrifices لكن تفوزي يدخل المسيح مي تصاور يلحو على حساب سيدي ربي ماش با لا فوا كل شيء يفنى افوال سيدي ربي كل شيء هناك des Romains 10-17, normalement, la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. أين كن إنسل قلنا ذوال سيد ربي ذواكي هذا غادي تساك الإيمان أنه دون la foi d'affronter des difficultés والزمير تقبل هذا والترويح زمرتيك مي سوا سيد ربي زمرت سيدي ربي تينا ريفان ديال حياتك تينا ريفان ديال ليكليز تينا ريفان ديال تمورتنا فريمون إلا قال فريمون أنني هذه اللي غاتليض ذوين يدير نص الأخبار إذا ما هضرت الأخبار مي لا تزر بليك تزمرت الأول سيدي ربي ثلا يوكل تسلكي مثلا جون باتيست ذوين يقولان يسوع المسيح دي جون 1:29 هامي يروح المسيح الغرس هو كان باتيزي الناس ذي زمر سلاك il est l'agneau de Dieu celui qui ôte le péché du monde ذي المسيح يكسن دلوف الدنيا هذه يفوت دلوفاتك واجي في ذات البدا. Et c'est important dans la vie chrétienne. Dites-vous, ça m'a dit vraiment, vraiment, نرسي ثوثرت نفسه مثلا في السلاك الثروح هنا كي قضان. Et c'est important dans la vie chrétienne. يمزولا مازما دينا أكدود هاتي زرايل لا يدويني يتوخثر سو ربي. Dieu l'a choisi son peuple. خاص ياسي سوالي وارم إلا دوين يقولوا ليس إلي اندولسي توجور خاص ربي يخدم المعجزات كلي خاص يوعد سيدي ربي يا ابراهيم وكثير تيفارك كلي اما هنا يبض مومون دوني هكذا اسرائيل انو إلا دوين يكسرجونا امسلك ثاقنا لا ولا شو دي قالوا سيدي ربي دي لوك 2:25 يهضر دا في سمعون هناك il y avait en Jérusalem un homme appelé Simeon. Cet homme était juste et pieux. الرجال qu'il est douin وين يكسرجون la consolation d'Israël. وين يكسرجون سليك يا إسرائيل. ربي يهضر أزد. الناس المورا على ما ثورض الأمسلك. يمزولا يا بلوز دو بيرسون ربي يهضر أزد. بلي كدياس مسلك يا إسرائيل. ثاقلنا لا. المسيح يساد يا رسل. ثاقلنا لا. يخدم المعجزات ندير تسقلينا في المعجزات les miracles de Jésus. Jésus a fait beaucoup de miracles.
Il a guéri les malades, il a ressuscité Lazare. شحال تيكرت يخدم يسوع المسيح الموجود. Il a beaucoup fait des miracles. معناها ماشي des miracles, الميراكل كيسلكنا السلاك ديال يسوع المسيح. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. أمن كان أتواصل كذا أطول العظيم من سيد ربي. سمعوا ذويني يقولون يسوع المسيح. هناك لي ديسيبل الابورت بول يمين المذن المسيح يوكل بولس يقلن بني اسرائيل ولن المسيح. Ils ont reconnu le Jésus comme le don de Dieu. تكشين ربي باطل. أكيد يقرأوا وانسينا في أبوكاليبس هناك كما يسوع المسيح يستطوف سلون نمذن. Il frappe à la porte de ton cœur. Si tu ouvres la porte de ton cœur, Dieu يسوع المسيح قبل المسيح تقول لك أتواصل كذا. Tu seras sauvé. داش تكيك خدمة قوان سيدي ربي شحال تيكرت يهضر في الإيمان في لافوا إلا كنصو الإيمان ديال ربي ديال يسوع المسيح. الإيمان ماشي هو الكان. هناك دي أباقوك سين 4 هناك لو جوست فيفا با لا فوا. أحكام أديديس الإيمان. الإيمان داشو ذوال سيدي ربي. سي لا بارول دو ديو. سي ليفونجيل. الزمرة أتعشظ فاران لووان سيدي ربي. Tu peux pas. هناك l'homme ne vivra pas du pain seulement. أمذان ماشي كان الماكلة ندونيت إكس ما دير. مي سوال سيدي ربي. سي با لا بارول دو ديو. سمعنا تحوج ربي تحوج لوان سيدي ربي. خاصك نؤمن المسيح وكل مي حوايج هذا راون سيدي ربي. حوايج هذا أذنتي. داشي كبار ربي يديني. أباقوك دوين فريمون خاص ديال الوقتيس يفهم بلي كحقين غادي ديال سليمان ديال ربي كواليس. ربي يهضر طونطون بار دي بروفيسيون كي نادي يهضر كيما الناس اللي يفكاد نبه. Et Dieu ne parle par sa parole. ربي يهضر سواليس. Jamais أما غير سيدي ربي غادي في المقصود يقلن كواليس سو لو بلون ينس. أنا كي دينا ربي أما غير سيدي ربي أثيفال. إزاي 55 أنا كي غادي في سقموش ومغلا سيدي ربي ذا فوسيس أثيفال. يتوالا أنا كي يدي قرا أما غير سيدي ربي كواليس يتوالا لا ورسل لما يفاد ديال القاع. Dieu, lorsque Dieu décide, il le fait. هاتي يخدم. سي اسمي يسوع المسيح. Et à chaque carte, même de gouverner d'abord, nous بولس دوني الحان يكثر بين. ياش des moments vraiment au تقرا des moments gloire à Dieu bien. ياش des moments de miracles, de guérison, de سحلة. mais ياش تسوى لي يوارن. mais ربي اللي يدس. Dieu l'était avec lui. Il s'en ربي. Il حوك ربي. سجلنا ودرا داتي بني إسرائيل يختار سيدي ربي ماشي خاطر يوجد المرة سمثا. واش يقال Deutéronome 7-8. إنك ce n'est pas parce que vous Inès أمغلا سيدي ربي Inès Inès ce n'est pas parce que vous dépassez tous les peuples ماشي خاطر كم سنيك يوجد المرة au nombre de chiffres, que l'Éternel s'est attaché à vous et vous a choisi. En effet, vous êtes le plus petit de tous les peuples. أما راسي ربي يختار أكذوذ ذاتي إسرائيل ماشي خاطر خير إلا كتسنيك يكذوذ خاطر يختار وكان يعظم اسميس. Et puis أنولي des siècles بعد يفضل المسيح سجدوذ ذات إسرائيل.
Ah oui. Et le Messie يروح pour une mission. Et c'est une seule mission. La mission شغل أريخن. هذه السلك يم أمذن سي المرتان هذه السلك أمذن سي جهنم. Jésus est venu pour sauver ceux qui sont perdus. كيدني خاص نكون يقلق الورا ديو يقلق بيان يقول لنا مثال ربي نسى يسوع المسيح مي وياض مازال ماشي كان ربي رحيم ربي شو الحمله الورا ديو مي لقى سو فريمون سو اطس الحمله وكذا قال لنا برا يا بوكو دو جون ils se perdent ضاعن ربي au lieu de شقال الملك يشقال نكوني الذي مش قال نو سوم دي قداشين ربي ماشي اوتوماتيكمون ما في الاسترا كذا قداش نخميك ما تقدشوض فلا دير خدمينك بولوس يدير وين يطفي القصيده الى ديسيدي يزرع يسن ربي يسن تزمرتيس تزمرتي تاويتي تقوان سيدي ربي دير محضر ربي إزاي 9 نولي لو إذا كيني فريمون سا إزاي 9 Je dis que le peuple qui marche dans les ténèbres voit une grande lumière sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort, une lumière resplendie. لكن إزاي يشهد إزاي سفل القرون بال وقبل بلك دياسة بسلك لا دياسة بسلك هذه تفاث دونيس الملح دونيس celui qui sauve ذونا يسلكين يمذن يقذذن كذا مام جون باتيس يشهد يولى المسيح يدس وكين يزمر السلاك il est l'agneau de Dieu qui ôte le péché ولاش ونك زمان هذيك السدوف ديال القاعه وين كان يخدميت افهمي ذاك عشان القرن il a donné sa vie pour nous il a donné sa vie pour toi يفكثو درتي تسلاك هو كنا تيدير هو كنا اتقدشض pour le servir lui seul كل اول يلا إن منفع لنا هناك دو تيمونتي طراس نسلت مليح هنا كل شيء ان يولان ذاك يولان ان كوني pour instruire pour corriger خاص تفرض فوال سيدي ربي ذا وال سيدي ربي كي ديالن الصواب ارتيدت إلي لا فيريتي La parole de Dieu, elle est la vérité. Le Messie a dit, je suis la vérité, le chemin, la vérité et la vie. انت اللي بريد انت تيدت انت تذات البدا ولا شويه النظام نادي روح سني كيوا تفضل ربي موكي ذو رحيم ذا حنين يحملك يفا كاين الان قالت انف بولوس ينايسن قالت ينايسن si quelqu'un vous annonce un autre évangile que celui que vous avez reçu, qui soit anathème. أتصني مثلا تسند تبشرن ماشي الإنجيل على حساب هو بالإنجيل نظام. شو لما كنا الميريت ولا لأن كلا كنا لما كنا دفع هذا إنايا تكرت ذاكيش إناك تصل الغشي مثلا مرات صار ولكن أدحلين المزيان ربي الخير الحسنات خاطرين ذانان ربي سي لا غراس دو ديو دو في غراس ربي يخدم المزيان لكن بولس ذوين اما كنا يبغى هو كنا نوكو جبالنا باسكو لا الوياض لا الكرا تبشر الانجيل لو ميريت اما الميريت كل لا ولكن ربي يدي في كاكا إنك حضرت منه إنك que celui que vous avez reçu إنك si quelqu'un de vous annonce un autre évangile que celui que vous avez reçu qui soit anathème الحاجة تغلب داوس ما زعما غادي ينير
هذا من ربي. Et c'est pour cela انك حذر ثمانون pour annoncer l'évangile tel qu'il est. بولس في الشر اول سي ربي كي قلا يسيرنا لا وشي نقصانا l'évangile tel qu'il est. نحواج فريمون هاد الجماعة لازم هاد الجماعة تودرتنا سوال سيدي ربي داول سيدي ربي هاك يفكن فريمون اتفرزز الامور سبيريتوال بيان سور الروح القدس يلحس ووال سيدي ربي إذا قال دي ثلاثة مسيحية فريمون إنايا تيكت فريد إناك قواساكي قاعدين اسك تبديون ومويون على l'église يوم المسيح هذا سي امبورطون انت تولد ان الشر اول سيدي ربي الاخبار الخير سي لا بون نوفال كي صوف سي جيزو كي صوف ماشي الحاجه النظام ماشي ذا مذان ماشي ذا تكثير بمذان المسيح يساد يجا العظيمينيس يصب تمذان الملاياس تيدت الملاياس تبريد اكس ليكن Elle est le chemin, la vérité et la vie. Et Chartikert يهضر ذا ولسي ربي في ستاول بولس il était clair يسفهمت كلش مزما دينا بولس يتبشر ولسي ربي كي قلا يسي يخدم لا يسي الصلاة لا هو ولسي ربي يقلان تزمرت اللي يليون يليوث دي رومان 12:1-2 نولي أول سيدي ربي دا شو خدم ديال الحياة هناك ne vous conformez pas au siècle présent mais soyez transformés par le renouvellement d'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu ce qui est bon et agréable et parfait. ذا وين سيدي ربي هاك ديالو الفهم وزمير راه تفهم الأمور الدنيس باسكو ديال شتا سي سبيريتوال يا دي ديمون الشيطان تالفاتيس يبغى وكي ذا مرتد في مانيس الشيطان يبغى تا وشورتي كتا في مانيس الشيطان يبغى تفضي مانيك إنك ذا سيدي ربي إنك بولس إنك الميزان الأول ذا سيدي ربي ماشي الدونيت ماشي الروح الدونيت باسكو الروح الدونيت إلا ميال المسيح أنا كي تفهم الدونيت هذا الشيطان يقول الروح يمشو منه أنشتي تو سا إي دون لا بارول دو ديو إلا غير مسيحية مسيحية يلي وذيا إلا أن يدير أول سيدي ربي أنت ديري ثم اللي قاتل أتد القرية ديال الحياة ديال جيراننا ديال ثوثرتنا المسائل بولوس هناك جو براس كريست كروسيفيي يتفشر المسيح إكسوا صلفن Jésus la porte nos malédictions. أكيد دي هضر كيما مثلا يهضر الجنس ليغلي Jésus la porte nos malédictions يبدا وصلنا فمي داك يبو لخصاصنا يبو لهلاكاتنا يبو ذنوباتنا يبو يوك أين كي قلان من ربي. Il a porté tout sur la croix. إوا كاين غادي يفك استافو إوا كاين غادي يفك الفرحيس هو كان نستاف خاطر ولاش الدنيث الصفو العقل يمذلن الصفو العقل ما على سيدي ربي هنا كيكون يعين إن ثفنية وتدعو استاف نحواج فريمون نشتكي ديال حياتنا دي إبرو طروا 6 إبرو طروا 8 نورمالمون comme lors de la révolte, le jour de la tentation dans le désert. C'est la békar, adikar, adadik, الصارى وليك. الجرب يدي خدم. Ne résiste pas. زث سيدي ربي. ربي يجي ربي يجي ربي. الحوايج فريمون ان سوتيكتي كينين قلان قوان سيدي ربي ان بشر الاخبار الخير بريشون لا بون نوفيل
لا بون نوفال ذا المسيح إقلاق وكل الأمور كي يتولي قمت تفدلت إلا قد فوسنا ربي عندك ولاش فوسنا ربي ذا فوس بواذوي هايلي يومنا فوسنا ربي إلا أفيالي وندينا يالي وندينا أفوسنا ربي إلا في الإنجليز أفوسنا ربي إلا في وشولينا أفوسنا ربي إلا في مورثنا ne complique pas, ne se complique pas. Rabbi il va ولكن vraiment أوليس هذيك الشم أرثوزرين. C'est une grâce parce que ربي يخدم زاد ما دمك يا وصلني نساعده وكل عاودني c'est une grâce. ما عادنا on a profité. Même cela, on peut profiter. On profite on partage la parole de Dieu. On في الشغل في الخير. باسكو مثلا حوايجنا ربي حوايجنا وتسوم غالا وتسوم غالا إلا قلق الخير ديالو هذيك الشمعة تدري خاطر الشغل ربي إلا ذي المزية هذا يخدم سيدي ربي هو كنا نكشم ذي الشغليس يبغى ربي أما كنا فيان يا دام بركة تضيع أنا خمس شغلكي ربي يتليدنا كل تسوين كل ثوارنا ديريت ناخذ لها ربي إلايا ذا ما يقولنا ذي سوات الشمدة ذي سوات القصاص ربي يحملنا غطاس امين امين قلوار ديو العظيم المسيح فهذا اللي كان يكون فرنزل ذكرنا ضشنا جديد يا حمادي زمليني ربي كجداك الليل يا نصوص الثلوين ذكرنا ضشنا جديد يا حمادي زمليني ربي كجداك الليل يا نصوص الثلوين يا اسفل تسداري مصباحا نذمدي يا مسلك ندوني يا اسفل تسداري مصباحا نذمدي يا مسلك ندوني يا مسلك ندوني فلاك شنو يلا فلاك شنو يلا غفل سلاكن ترويحي رفويك يسعدني ناس بالرحمة دي تنزل ريك شنو يلاس غفل سلاكن ترويحي رفويك يسعدني ناس بالرحمة دي تنزل ولا سفلة تسداري مصباحا مثمكي يا مسلك ندمني يا زبالة تسداري مصباحا مثمكي يا مسلك ندمني يا مسلك ندمني ودخل غشنا غجلي دخل غشنا غجلي لحناني تمليني ربي كتبايرني جانا نصر صدقني فكرانا نشنا لجدي لحناني تمليني ربي كتبايرني جانا نصر صدقني يا اسفل تسداري صباحا تبدي يا مسلك ندوني يا الاسفل تزداري صباحا تبدي يا مسلك ندوني يا مسلك ندوني وبلاك يا مشنو يلا يا زلاك ترويحي رفوي يسعد
صغار